السلام عليكم، مرحبا اصدقائي. مثل ما قريت بعنوان الفيديو، طريقة اضافة ترجمة لاي فيديو. يعني اذا انت عندك فيديو محفوظ بالهاتف، فيديو شخصي او مسلسلة او فيلم عندك بالهاتف وتريد تضيف له ترجمة، وهاي الترجمة تحفظها ويا الفيديو. اليوم ان شاء الله بالطريقة اللي راح اشرحها لكم راح يكون الموضوع كلش بسيط. طبعا اذا انت شخص صاحب محتوى، عندك افلام ومسلسلات دائما تنزلها، راح تقدر تضيف لها ترجمة. اذا عندك فيديوهات شخصية تحب الترجمة ايضا راح تقدر تضيف لها ترجمة. طبعا الموضوع للغة العربية، للغة الانجليزية، تقدر تترجم باي لغة يعجبك. مجرد خطوات بسيطة راح نمشي عليها، وان شاء الله راح تقدر تترجم اي فيديو يعجبك. طبعا اذا عجبتك هالخطوات واستفدت من عندها، لا تنسانا في التعليق حلو، وانطينا في لايك يحفزنا نقدم فيديوهات احسن واحسن ان شاء الله. واذا انت اول مرة تشاهدني، اشترك بالقناة حتى دائما توصل لك هالفيديوهات المميزة. ما نطول عليكم بالحكي، تعالوا خلينا نشوف هالخطوات وان شاء الله تستفادون من عندها. اول شيء اصدقائي، اكيد احنا عندنا الفيديو محفوظ عندنا بالهاتف، فهنروح على الفيديو. مثل ما تشوفون هذا الفيديو اللي امامكم حاليا، هذا الفيديو ما بيترجمه، هذا الفيديو شخصي انا مالتي منزله حتى ليكون عليه حقوق. راح اترجم هذا الفيديو للغه العربيه او للغه الانجليزيه، للغه اللي انا اريدها اصلا. اول شيء نسويه اصدقائي، لازم نقلل دقه الفيديو. يعني الفيديو مالتنا اذا كان 4K او فول اتش دي او اتش دي، نقلله الى اقل شيء حتى نقدر نستمر بالخطوات ونمشي خطوه بخطوه. فمثلا انا راح استخدم برنامج الانشوت اللي هو دائما اضغط به الفيديوهات، فراح ادخل على هذا البرنامج. طبعا تقدر تستخدم انت اي برنامج لضغط الفيديوهات، يعني تقلل به الدقه. بعدها اختار فيديو، راح اختار الفيديو اللي انا اريد اقلل الدقه مالته. هذا هو الفيديو امامنا اللي هو 4 دقائق و23 ثانيه. بعدها راح اقلل الدقه مالته، راح نعطيه خيار حفظ من الاعلى. طبعا اروح على خيار الدقه، راح اختار اقل شيء، راح اختار دقه 120 اللي هي اقل شيء. بعدها اختار معدل اطارات الفريمات اللي هي 24. مثل ما تشوفون صار حجمه 9 ميجا. حاليا راح يحول لي او يسوي لي كونفرتر للفيديو، حيحوله الى اقل دقه. انا بالنسبه لي مجرد ما يخلص هذا التحميل ارجع وياكم بالفيديو ان شاء الله. هسه حاليا اصدقائي انتهى ضغط الفيديو وقدرنا نقلل من دقه الفيديو. طبعا راح نطلع من برنامج الانشوت. مثل ما تشوفون اذا رحنا على الاستوديو راح نلقى الفيديو عندنا، هذا الفيديو انشوت. هذا الفيديو مثل ما تشوفون الدقه مالته صارت كلش قليله. انا بالنسبه لي ما احتاج دقه، احتاج الصوت اللي موجود بداخل الفيديو حتى احوله الى ترجمه. اول خطوه نسويها اصدقائي، راح نحتاج الى صفحه فيسبوك، صفحه خاصه بيك مو حساب. يعني اذا انت عندك حساب تقدر تسوي انشاء صفحه حتى تقدر تحصل على الترجمه. طبعا ان شاء الله راح اترك لكم كل روابط المواقع اللي راح ادخلها والبرامج ان شاء الله بصندوق الوصف. فراح ندخل على تطبيق جوجل كروم، راح نكتب بالاعلى business.facebook.com. بعدها راح تكتب الحساب مالتك الخاص بالفيسبوك. راح اكتب الحساب وارجع لكم. مثل ما تشوفون اصدقائي حاليا فتحت الصفحه الشخصيه الخاصه بي بالفيسبوك. هاي الصفحه اللي امامكم. طبعا تختار من النقاط اللي بالاعلى، تختار الموقع الالكتروني سطح المكتب. انا بالنسبه لي مأشر عليه هذا الخيار اللي امامكم. اذا ما كان عليه صح تخلي عليه خيار صح وتحدده. طبعا اول شيء راح نسويه اصدقائي، حنروح على المزيد من الادوات، هذا الخيار اللي امامكم. بعدها راح ننزل على استوديو منشئ المحتوى، راح نضغط على هذا الخيار، راح تنفتح هاي الصفحه اللي امامكم مثل ما تشوفون. بعدها حنروح على هذا الخيار انشاء جديد، راح نختار من هنا، راح نختار تحميل فيديو. راح نختار الفيديو اللي ضغطناه مو الفيديو الاصلي، لانه اذا اختارينا الفيديو الاصلي راح تكون دقته كلش عاليه وحجمه كلش كبير، فراح يتاخر عندنا بالتحميل. فنختار الفيديو اللي دقته قليله، لذلك احنا ضغطنا الفيديو حتى نستفاد من عنده بهاي الخطوه. فراح اختار الفيديو اللي هو حجمه تقريبا 9 ميجا. بعد ما اختاريت الفيديو مثل ما تشوفون امامكم، انا حاليا اختاريت الفيديو. بعدها حروح على خيار الشروح التوضيحيه سي، هذا الخيار مكتوب عليه سي الشروح التوضيحيه. راح افعل هذا الخيار. راح نشوف بالاسفل جار الانشاء. حاليا راح يبدي ينشئ لي ملف ترجمه، الامتداد مالته هو SRT اللي وانا استفاد من عنده ان شاء الله، واقدر ادمج الترجمه هاي ويا الفيديو. مثل ما تشوفون اكتمل بنسبه 76-80 راح يوصل، راح يكمل عندنا الموضوع. اكتمل التحميل عندنا ان شاء الله. بعد ما اكتمل عندنا التحميل راح اروح على النقاط هاي الثلاثه. بعدها حطي خيار تنزيل حتى انزل ملف الترجمه. حاليا انا نزلت ملف الترجمه. بعد ما نزلت ملف الترجمه اقدر اني الغي هذا الموضوع اصلا، اقدر اعطي خيار الغاء ما صعد الفيديو على الصفحه الشخصيه مالتي، مجرد اني اخذت ملف الترجمه وراح ادمجه ويا فيديو برنامج ثاني. فراح اطلع منها. طبعا تلغي الفيديو، تعطي خيار الغاء حتى ما يصعد على الصفحه مالتك مال فيسبوك.
بعدها حروح على برنامج الاوديو فيديو فاكتوري. هذا البرنامج متوفر بالمتجر بلاي، وان شاء الله راح اترك لك الرابط مالته ان شاء الله بصندوق الوصف. راح اترك لك الرابط بالنسخه المدفوعه حتى تقدر تدمج الترجمه وفيديوهات اتش دي وفول اتش دي و4K، لانه النسخه الموجوده بالمتجر بلاي مجرد نسخه حدها 480. اذا تريد تزيد الدقه لازم تشتري النسخه، فراح اعوف لك نسخه مدفوعه ان شاء الله. تلقون الرابط مالته بصندوق الوصف. فاروح على هذا البرنامج الاوديو فيديو فاكتوري، راح نعطيه خيار اد، بعدها اختار الفيديو، خيار الفيديو. هنا اصدقائي راح تختارون الفيديو اللي دقته عاليه مو الفيديو اللي دقته قليله، لانه هذا الفيديو اللي راح نختاره راح ندمج وياه الترجمه، فحتى يكون الفيديو بدقه عاليه وبنفس الوقت الترجمه وياه موجوده. فنختار الملف، بعدها اعطيه خيار. طبعا هنا مثل ما تشوفون عندنا خيار الكونفرت راح نختاره هذا. من هنا عندك هذا الخيار تقدر تختار جوده الفيديو فول اتش دي او 480. بالنسبه لي حعوفه 480. بعد تنزل بالاسفل اكو خيار سب تايتل، تاشر على هذا الخيار تفعله، بعدين راح تختار سيلكت. هسه راح نختار الملف اللي نزلناه مثل ما تشوفون امامكم. حختار سيلكت. هسه اصدقائي راح القى فولدر اسمه موفيز، هذا هو الفولدر مثل ما تشوفون، هذا هو الملف راح اختاره. بعدها راح نعطيه خيار convert now. هسه حاليا راح يدمج لي الفيديو ويا الترجمه وبشكل كلش سهل وكلش دقيق مثل ما تشوفون. طبعا مجرد ما ينتهي عندي هذا التحميل وارجع وياكم ان شاء الله. مثل ما تشوفون اصدقائي تقريبا وصل التحميل الى النهايه. طبعا هذا التحميل يعتمد على دقه الفيديو وحجم الفيديو. حاليا كتب لي سكسس، يعني تمت العمليه بنجاح. هسه حاليا اصدقائي الفيديو السيف عندي. اذا رحت للاستوديو حشوف عندنا فايل جديد، اسم الفايل هو فورمات فاكتوري. اذا دخلت عليه مثل ما تشوفون، السلام عليكم مرحبا اصدقائي. مثل ما قريتوا بعنوان الفيديو قسم تطبيقات نظام الاي او اس. طبعا اصدقائي مثل ما شفتوا انا الفايل اللي ضفته فايل ترجمه هو باللغه العربيه، لانه الشروح التوضيحيه اللي موجوده بالصفحه مال الفيسبوك هي عباره عن طريقه تحويل الكلام الى نص. فانا كنت اتكلم باللغه العربيه فحول لي ترجمه الى لغه عربيه. تقدر انت تحول ترجمه الى اللغه الانجليزيه بشكل كلش طبيعي. مجرد ما تروح على هذا الموقع ان شاء الله راح اترك لك الرابط مالته موجود بصندوق الوصف. اسم الموقع هو ترانسليت سبتايتل، هذا هو الموقع اللي امامكم. طبعا هذا الموقع يحول لك الترجمه من عربي لانجليزي او من انجليزي لعربي. فراح تدخل على هذا الخيار اللي هو ابلود، بعدها تدخل على الملفات، راح تختار الملف اللي نزلته من الشروح التوضيحيه اللي هو ملف عربي او انجليزي، شنو اللي تريده انت. مثلا حاليا راح اختار الملف، حروح على ملفاتي، بعدها هروح على وحده التخزين الداخليه، حروح على خيار موفيز، راح اختار ملف الترجمه، بعدها اعطيه خيار تم مثل ما تشوفون امامكم. طبعا احاول الى وضع الموقع الالكتروني حتى يكون اوضح. هسه حاليا ها هي الترجمه امامكم. طبعا تقدر تغير بها ايضا، تقدر اذا عندك اكو اخطاء بالكلمات تقدر تغير وتكتب على راحتك. بعد ما كملت مجرد تختار من الاعلى. انا هسه هاي لغه عربيه اريد احول للغه الانجليزيه، اختار اختيار اللغه، بعدها راح اختار اللغه الانجليزيه. ها هي اللغه الانجليزيه. هسه انا حاليا اخترت اللغه الانجليزيه حتى احوله من اللغه العربيه للغه الانجليزيه. تقدر تسوي العكس ايضا. بعد ما كملت واختاريت اللغه الانجليزيه اضغط على خيار ترانسليت مثل ما تشوفون امامكم حول لي اللغه العربيه الى اللغه الانجليزيه. هسه حاليا اقدر انزل هذا الملف بلغه انجليزيه. اعطيه خيار داونلود، بعد اعطيه خيار تنزيل، راح ينزل عندي هذا الملف بفولدر الداونلود. اذا رحنا فولدر الداونلود نروح على ملفاتي، بعد نروح على وحده التخزين الداخليه، حروح على الداونلود راح نلقى هذا الملف موجود. هذا هو الملف امامكم مثل ما تشوفون. فاذا حبيت تضيف ملف باللغه الانجليزيه الى لغه عربيه راح ترجع بنفس الطريقه، ترجع على برنامج الاوديو فيديو فاكتوري، راح تختار الفيديو مالتي نفسه باللغه العربيه، راح نختاره. بعد ما اختاريته حروح على خيار كونفرت. ما راح اختار الفايل الاس ار تي اللي هو باللغه العربيه، اختار الفايل الثاني اللي حولته للغه الانجليزيه. اروح على خيار سبتايتل بعدين سيلكت،
بعدين اختار الفايل اللي هو باللغه الانجليزيه. بعدين راح اعطيه خيار convert now. هسه مثل ما تشوفون ان شاء الله راح يكمل عندي هذا الملف، وحشوفكم شلون حولت الترجمه الى اللغه الانجليزيه. مثل ما تشوفون اصدقائي تقريبا هسه راح ينتهي التحميل عندنا. هذا الفايل حيكون باللغه الانجليزيه، الترجمه باللغه الانجليزيه. بعد ما اكتمل حنروح على الاستوديو. مثل ما تشوفون صار عندنا فوق فيديو ثاني. هذا هو الفيديو. مثل ما قريتوا بعنوان الفيديو، قفل تطبيقات نظام الاي او اس او اجهزه الايفون والايباد. طبعا كلنا نعرف انه نظام الاي او اس او اجهزه الايفون مثل ما شفتوا اصدقائي قدرت اضيف لغه عربيه ولغه انجليزيه. الفيديو اصلا ما كانت فيه موجوده ترجمه. يعني انت حاليا اي فيديو عندك، فيلم، مسلسله او فيديو شخصي، تقدر تضيف له ترجمه وتحفظه عندك بالهاتف. الطريقه كلش بسيطه، مجرد تمشي على الخطوات اللي انا سويتها ان شاء الله تحصل على هاي النتيجه. اذا عجبك الفيديو واستفادت من عنده انطينا فد لايك حتى يحفزنا دائما نقدم لكم فيديوهات احسن واحسن. نورنا فد تعليق، واذا ما مشترك بالقناه واول مره تشاهدنا اشترك بالقناه حتى دائما توصل لك هاي الفيديوهات مميزه. اي استفسار واي سؤال عندكم اكتبوا لي بالتعليقات، وان شاء الله اذا عندي فد معلومه ما راح اقصر بها عليكم. اتمنى انه الفيديو ما كان طويل عليكم. نلتقي الفيديو القادم ان شاء الله. تحياتي لكم، في امان الله.